بس اريد اعرف شعور اللي قاله ابو جنة طفر وانهزم بالمالات وبعد ما يرجع. واليوم اني بالعراق بكربلاء المقدسة بجنه الارض ادى توزيع ثواب الال بيت رسول الله. اشوفوها هاي الحلقات راح تتعلق وتنزل 50 60 مرة، 70 مرة، يجوز 100 مره. خرب بيت راكاهم. وبعدين راكاهم روح، بعدين راكاهم روح، بعدين راكاهم روح. طف بس هاشم فرضوا بيت، طف بس هاشم.